دوري. الرود بس عندك شو يعني هيك. بس شوي واحد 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 ماشي. لا تستعجلوا، ما انا مستعجلين. عالدور، روح عالدور. واحد واحد. وقفي على دورك، وقفي على دورك، لا تستعجلي. كل العالم وقفي على دورك 5 دقائق. منظمة سيريا ريليف هي منظمة عالمية مقرها الرئيسي في بريطانيا، تعمل دائما على إعانة العائلات المنكوبة والمحتاجة وخاصة النازحين. تقصدنا حي الشيخ مقصود لاحتواء على كم هائل من العائلات النازحة والمحتاجة. تم التواصل مع الهلال الأحمر الكردي للتنسيق من أجل عمل آلية التوزيع في حي الشيخ مقصود. طبعا تم توزيع سابقا 250 حصة غذائية، والآن يتم توزيع 100 سلة غذائية. طبعا دائما في مشاريع مستمرة. السلة الغذائية على سكر 2 كيلو، رز 2 كيلو، برغل 2 كيلو، زيت زيتون 1 لتر، زيت نباتي 1 لتر، زعتر نصف كيلو، دبس بندورة 1 كيلو، مربى تين 1 كيلو، حلاوي 1 كيلو، شاي نصف كيلو، حمص 1 كيلو، عدس 1 كيلو، سمنة 1 كيلو. التواصل مستمر مع الكادر موجود بالهلال الأحمر لاستمرار في عملية توزيع ودعم العائلات النازحة والمحتاجة. نحن عضو في الهلال الأحمر الكردي في الشيخ مقصود، نسقنا مع جمعية سيريا ريلايف، ووزعنا هلا يعني طلعنا على البيوت للعائلات المحتاجة 50 حصة على البيوت، ووزعنا قدام مكتب الهلال الأحمر الكردي 50 حصة كمان. طلعنا قبل بيوم درنا على البيوت وشفنا العائلات الفقيرة والمحتاجة. صار في عائلات يعني فقيرة بس حصص كافية ما عم تجي. طبعا رح نغطي الشيخ مقصود كلياتها بالمعونة، وإن شاء الله ما رح يضل حدا محتاج.